خدمك يلعبوا على المرانا وهيا ما عندك وتسكي فيها هيا حكوك نهار تبقي Je t'écris d'un cœur brisé D'un cœur qui t'aime malgré tout صحة شريبتكم ومرحبا بكم في استوديو تكسار ضيفنا لنهار اليوم فنان في البر واسمه هواري وفي البحر يسموه الدوفان الدوفان حيوان ناس ملاح واليوم جبنا له صياد ماهر يقولوا يشبه للدوفان اسلام تنمام بيا هواري الدوفان مغني راي مخضرة معايش الجيل السابق والحالي للأغنية الرايوية في الجزائر شداني وخليك تبادي من أشهر أغانيه Je t'écris d'un cœur brisé Je pense à toi, je pense مرحبا بك هواري كي تشوف دي زيماج هكذايا وش يحس هواري باللي مازلنا واقفين هواري كيفاش حتى بديت كيفاش حتى بدا هواري في الدومين تاع جيتي جون كنت جيتي جون جافي 12 ans 11 ans بديت هنا درت كونسيرفاتوار 4 سنين صغير تعلمت شويه آلات وبعد دخلت في لو شون يعني الاغنيه اللي دارت انبس كبير وين تما تشهر بها هواري الدوفان الاولى اللي تشفى عليها سا ديبون باسكو اول اغنيه تاعي هي لامي ما خليني نروح بلادي ما خرجتش عليا فهمتها ب 96 هذه اغنيه عاودتها ما انت كتبتها ولا لا كتبوها لي لا تاعي ما عاودتهاش هو اللي غناها الاول بسيط يا الهواري اليوم اسلام يخرجك من رحمه ربي يعني كيفاش حتى هواري ديسيدا باش يسمي روحه الضوفه انا جيت جون كنت انا قبل ما نعمر لي زالبوم كنت ديجا نخدم العراس ونخدم لي سواغي ومنا كنت نخدم في واحد في واحد الديني دونسون ان ريستورون سمو لو دوفان روز تسمى الناس ايزون بري لابيتود يروحوا روحوا عند هواري الدوفان كنا هذاك الريستورون كان ما باش بالك واسمو حاجه واحده اخرى تروح هواري اه يا جد هكا لا هواري ديامو هواري ديامو لا هواري هكا يعني بالك ما سياش ديجا انايا البرومي البوم تاعي يا ما خليني نروح ما فيهش هواري الدوفان فيه هواري نروح هواري كاين بزاف يقولوا باللي هواري الدوفان التسميه ديالو تولي حاشا خلق الله انه يشبه هو للدوفان بالك يا عم الدوفان نعم بالك يا عم بالك يا عم كيما الدوفان مي هما يقولوا يشبه للدوفان اشاعات كل واحد يشبه الدوفان حيوان ناس ملاح دوفان حيوان ناس ملاح الاسم من سيبا انا بالنسبه ليا ما عنديش مشكله في الاسم تسمى لا باسكو ميم سالار دي فوا لازم يكون عنده اش كيما نقولوا شغل ان نو ريسبكتابل لا لا ما لا ريسبكتابل ما لا الدوفان لا بار اكزومبل كون جا القرش يكون نو بالنسبه ليا شوف بالنسبه ليا انا ستامو ارتيست كل واحد كيفاش كيفاش شوف يا دي جون كل واحد كيفاش يفهمها هواري الدوفان عنده اللي يقول هواري الدوفان يقول عنده شعره طويل يقول نو انا ستيل شعر خاص لا شعري بكري شعري ملي كنت صغير ملي كنت صغير طويل ملي كنت ورينا شحال طويل يعني. ملي كنت صغير بغيت شلو شو شعري ملي كنت صغير زعما يعني ايماجيني هكا نهار تتهلا فيه شعرك انت يا صح ايماجيني كاش نهار هكذا هواري الدوفان ينوض ما يلقى الشعر الى طار وحده هي كيما قلت لك انا ايماجيني زعما الدوفان هواري الدوفان انا من ايماجيني انا من ايماجيني يعني كما بتشارعوا هذيك اللي قطع لك شعرك في تما لو كان يقطعوا له شعره يولي الشيء صح يشبه الدوفان يا خاه اسلام بعدا دوكا راك تخدم بالروبوتيك ولا لا لا دوكا انا نكره لا انا نكره الروبوتيك انا واحد من الناس ما نبغي نشوف روبوتيك كاين اللي بس بالك الناس يا دي جون ما يعرفوش روبوتيك ستاني في دارته مادونا اون 84 مادونا دارته اون 84 سيتي نيفي اللي يديروه في الموسيقى ماشي في لافوا
فهمت حتى وحنا ولاو يغنوا به مي بديت نخدم اللايف ولا بديت نخدم سنتيمونتال مي يافي با روبوتيك كاع روبوتيك حتى كنت انت كنا نسالك روبوتيك وكتا تقدر تغني لنا مورسون لا غني لك ما كاينش مشكل روبوتيك وكتا تغني لنا هذيك تاع جي بونس باش نشوفوا لا فوا تاع باش نشوفوا لا فوا تاع الصح صح شغل يدافع ما يغويك عليا زين قلبك في دال وحنين جو بونس ا توا جو بونس نهبل كي يقولوا ما راهاش ولا مازال ما جات جو بونس ا توا جو بونس واحد يخدم دواء هاد الدواء يداوي به الناس خدم حاجه مليحه بصح لو كان يخدم دواء يدروغيو به الناس واش يولي حاجه ماشي مليحه واش حبيت نقول لك هذا المغني لو كان زعما راح استعمل لافوا ديالو في الاناشيد ولا منشد خير وخير لا لا ان شاء الله بصح كي يروح يغني في الملاهي اسكو حاجه مليحه عندي سؤال كوبي عندي واش دخلنا في الملاهي عندي كيسون في المعقول اسلام اصبر كوبي كنت في المعقول اهضر على الفن واش دخلنا في الملاهي ولا شي لا اسمح لي باسكو شغل قال لي ملاهي من جبت الكارد دارتيست ديالك كوزاره الثقافه انا لو كان جيت ليا ما تجيبهاش من وزاره الثقافه لا نجيبها من وزاره السيد البحري لا نجيبها من وزاره السيد البحري هما اللي مدوا للضوفه هما اللي مدوا للضوفه الكارد باغراف معليش المهم فهمت عندك راك معمر راني نشوفك معمر شنو معمر انا تغيد انا كنشوف واحد ارتي بدو فارسين بزاف لدرجه وين جاو يقلقوه تقلقوه هما انت فنان هذه غير كوبي عرف لي الفن معليش خلينا نهضر معاك انت فنان كوبي لك عرف لي الفن باش ما كيف نعرف عرف لي الفن انا اعلامي تقول لي عرف لي الاعلام نعرف لك الاعلام بالباء والتاء من الالف للياء عرف لي الفن من الفاء للياء وين فنان ومحترم فهمني محترم والناس تحبني وكيف يقول لك دخل هذه في عرف لي الفن ايه عمري ما درت حاجه مش مليحه في الفن جامي والفن تاعي كاع الفن تاعي اللي خدمته كاع نقي تا المتقل ورزين شكينا باللي هو اللي راح يدير لنا كاميرا كاشي هادو كاع صوالح شخصيه يمكن ما دخلهم حنا نهضروا وجينا نهضروا على فن على واحد تجي تهضر على الفن لازم يجيب لنا فنان هضر معايا على يجيب لنا فنان لا فنان انا انت فنان كون ماشي فنان كون ماكش قاعد معايا انا اللي قاعد مع ياسين لا لا قاعد معايا قاعد مع ياسين انا ما رياش معاك ما تنسخرش علاش سي با غاف عندك صحابك تريح معاهم عندي صحابي وانا ثاني عندي الناس اللي تحبني ريحهم علاش حاب تواجه الحقيقه بوجهك راك تتهرب لا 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 شت الحوته كيحبوا يحكموها وتبدا تزلق هكذا اكثر شغلك تهرب ليك شت الضوفه كي تحب تحكم وكشي يبدا يزلق هكذا لا تقرب تقربها بالشبكه الحوته انا مانيش حاب نحكمك في الشبكه انا مانيش حاب نحكمك في الشبكه بس كون كان جيب لو كان نحكمك في الشبكه في الشبكه انت هذيك الزعكه تقطعها تقطعها تحفظ فرطاس لا مانيش حاب شغل نفضحك قدام الناس يا سلام قادر روح شويه قادر روح انا مقادر روح قادر روح قادر روح خلينا نكملوا لي ماشي خويا هيا خويا اسكو نقدر نكمل انا هكذا نقدر نكمل ما نقدرش كيفاش نديرو دونك سكتوه ولا ديروا له ما فهمتش علاش جبت لنا هواري الضوفه والله ما فهمت باش نديروا له كاميرا كاشي ايوا تزيد والو درنا عقل بزاف عقل بزاف شنو قلت لهم عمري ما تكتب لي كاميرا كاشي حرام عليك يا زعما ما تقلقش يا سير حرام عليك يا زين اسمك تلبته عندكش لينا في حياتك هكا تقلق ما عندكش والو يا سي دوفان انت فنان كبير وفي مشوارك نتمنوا لك غير الخير حبينا نهبلوك بياسين والاسلام الشرير صح رمضانك والو ما كنتش واش ديروا فيا علاش ياسين واسلام شفتوا عرفتوا واحد فيكم يطيح في اسلام باسكو يكبر بلا وقت اسلامي يما هم سبابي يا اخويا وعرفني
اسمك.